الحمد لله الذي رفع شأن العلم وعلى قدر أهله، والصلاة والسلام على أفضل العلماء العالمين وعلى آله وصحبه والتابعين الذين كانوا بعلمهم وعملهم منارة للسالكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تبارك وتعالى، فتقوى الله سبحانه وتعالى سبب موصل للعلم الذي سلم النجاة بإذن الله. واتقوا الله ويعلمكم الله. عباد الله، لا شك فيه أن العلم نور وشرف وفضيلة، وأن الجهل شر وبلاء ورذيلة. لذلك كله جاء دين الإسلام الحنيف بالحث والترغيب فيه والتشجيع على سلوك سبيله، وإن سبيل العلم طريق إلى الجنة بإذن الله، كما روى الإمام مسلم في صحيحه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. يا أمة الإسلام، كم في كتاب الله من الآيات الكريمة في هذا الموضوع المهم. ألم تقرأوا قول الله تعالى: أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى. وقوله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. يا أمة الإسلام، كان رسولنا صلى الله عليه وسلم وهو المعلم الأفضل قدوة حسنة في هذا المجال. عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعلموا العلم فإن تعلمه لله خشية، وطلبه عبادة، ومذاكرته تسبيح، والبحث عنه جهاد، وتعليمه لمن لا يعلمه صدقة. وهو الأنيس في الوحشة والصاحب في الغربة والمحدث في الخلبة والسلاح على الأعداء. يرفع الله به أقواما فيجعلهم في الخير قادة، ترغب الملائكة في مجالستهم وبأجنحتها تحفهم. فيا ابن الإيمان ويا طلبة العلم، يا من شرفكم بالنهل من ميراث النبوة، اتقوا الله عز وجل في طلبكم، واعتنوا بالعلم الشرعي، واسلكوا المنهج الصحيح، واطلبوه من أهل الموثوقين. ما قال شيء: أحسن منك لم تر قط عيني، وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.